السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دونك ان شاء الله غنتلاقاو في هذا الفيديو اللي الهدف منه هو نتعلموا هذا اللوجيسيال جديد. هذا اللوجيسيال سميتو سكراتش. هو ستان بروغراماسيون، ستان لوجيسيال دو بروغراماسيون كيمكنك باش تقاد اللوجيسيال، تقاد جو مثلا، ولا تقاد لي زانيماسيون، تقاد مثلا فيديو. ولا حنا غنحاولوا نديرو سيري ديال فورماسيون اللي غادي يكونوا فيها مجموعه من الفيديوهات اللي غنحاولوا اننا نصايبوا في هاد لابليكاسيون هادو دي جو، ولا نصايبوا فيهم دي زانيماسيون بغرض تعليمي ولا بغرض نفعي للمتعلمين متعلمات. ان شاء الله في هذا الفيديو غنحاولوا نصايبوا جو بحال هادي، غادي يكون فيها هاد الانيماسيون هذا. انا غنطلق الجو من هنا وشوفوا معايا شنو بغينا نصايبوا، وابخي غادي نبداو من الاول. دونك غندير بلاي، غنتحكم في هاد السانج. لاحظ معايا السكور تقيد ليا 1 2. دونك انا كنلعب، اذا لاحظتوا ولا فهمتوا دابا اللعبه غادي يكون فيها هاد لاريير بلون، غادي يكون فيها هاد البنانه، ويكون فيها هاد لو سانج هذا، هاد القرد هذا. اللعبه هو ان المتعلم ولا السيد اللي كيلعب غيبقى يحاول يمسك هاد البنان هذا. فين ما كيلتقط البنان يقوم سكور واش يقيد ليه شحال دخل. يعني هذه لعبه وغادي يلعبها المتعلم بغرض انه يدير سكور، غير حنا غنعلمو كيفاش يقادها، يعني كيفاش يقاد هذا الجو هذا. بطبيعه الحال الدراري مهمه ليهم هذه القضيه هذه، لان انا غتعلمهم يخدموا باللونغاج بواحد الطريقه سهله ومبسطه. الوغ اول حاجه غندير فيشي وغندير نوفو اونجستري لو بروجي نو بين حمد اوزير. اذا انت فاش كتدخل لوجيسيال كتلقى عندك الواجهه هي هذه. اذا كان السؤال تاعكم هو هذا اللوجيسيال ملي غنجيبو، غتدخل غير جوجل وتكتب تيلشارجي سكراتش، ها هي سكراتش، وغادي تقوم بالتحميل ديالو من الموقع ديالهم سكراتش. هذا البرنامج راه مجاني ولا يحتاج الى كود او سيريال او كراك، هو برنامج مجاني وسهل التعلم عليه. اذا الطريقه السهله باش نشرح لكم سكراتش هو انك انت هنا كتحط مجموعه من الاوامر اللي التطبيق ديالها تيكون هنا في هذه الشاشه، وهذه الشاشه هذه هي اللي كيستافد منها المتعلم. اذا انا فاش غادي نجي لهنا للشاشه، اي حاجه كندير لها كليك الا وكتطلع البارامتر ديالها هنا. مثلا انا غندير كليك على هذا المش هذا اللي هو الرمز ديال سكراتش، غيطلع عندنا هنا غادي يقول لي هذا هو لوبجي نيميرو 1. غندير كليك على هذه الورقه البيضاء، غادي يقول لي هذا راه سين. غادي نقول ليه سين الا عمرت سكريبت كنعمر الاوامر اللي كتعلق بهاد لاسين. انا غنمشي نقول ليه اريير بلون، غادي نقول ليه امبورتي، وغيعطيني لا بيبليوتيك ديال سكراتش. دونك نقلب على شي بيبليوتيك بغيتها، نديرو حنا هادي فوالا. ها لاحظوا معايا هنا عطاني لاريير بلون ديال سكراتش ديال الجو ديالي. نجي انا باش نخدم بهذا المش هذا، دونك غندير عليه دوبل كليك، غيطلع عندي لاباج ديال الاوامر ديالو. دونك غادي نمشي الكيستون كوستيم، دونك نامبورتي، نطلع بهاد السام. بطبيعة الحال دابا انا في البيبليوتيك ديال سكراتش، نمشي لانيمال، انا بغيت ندير لو سانج فوالا. دونك انا بغيت نصغرو اولا بغيت نكبرو، دونك كنجي هنا هادي فير غروندير لوبجي، وهادي فير ريدوير لوبجي، واش انت باغي تكبرو اولا باغي تصغر لوبجي ديالك. دونك غندير عليه دوبل كليك، كليك، وغندير كليك على لو سانج ديالي، غنبقى تنكليكي حتى نلقى لا فورم اللي بغيت. انا بالي بحال هكا مزيان، غندير كليك في لو فيد وهكا تنكون انا تحكمت فيه. ومن خلال السوري يمكن نحطو في اي بلاصه بغيت. هنا بغيت ندير واحد المحيد هنا باش ملي بقى يتساقط البنان تيكون هو اللي كيحفظو. دونك غنجي لهاد ليكون هادي كتقولك ديسيني ان في لوبجي، وكتمكنك انك تكتب اولا ديسيني اي حاجه بغيتي في لاريير بلان. هنا شوازيغ ان اوبجي يعني كتمشي لا بيبليوتيك ديال سكراتش اللي شفنا قبيله، فيها الفواكه،
فيها هاد لازينيماسيون بحال هكا. دونك غادي نمشي لديسيني ان نوفيل اوبجي، اختار هاد لا كولور هذا، ندير لا فورم ديال ريكتانجل، نجي مال اليمين و ندير السيليكسيون ديالي هاهي مثلا بحال هكا مزيان، وندير ليه اوكي. ودابا غادي نجي ندير بحال هكا فوالا، وغنجيب هاد لو سانج نحطو عليه هكا. دابا بغيت بنان، دونك غنجي من هنا شوازيغ ان اوبجي، نرجع بعد السهم، بغيت دينك شي ونقول ليه بنان هو هذا بنفس الفكره، غنطلعوه الفوق ريدوير، غنكليكي حتى نلقى لا فورم اللي بغيت، كليك في لو فيد ونعاود نديبلاسي. حتى الان الامور غاديه مزيان. دابا انا حطيت لي زوتي باش نخدم، انا خاصني اريير بلان درتها، خاصني بار باش غنحد هذاك التساقط ديال البنان درتها، خاصني واحد لو سانج درتو، وخاصني واحد البنانه اللي غتبقى طيح اللي هو الهدف تاعو نمشي نقلب على سانج درتها. اذا انا حطيت الماتيريال ديالي بطريقه ساهله ووضحت لكم، يعني جيسبر يكون الشرح ديالي بسيط وتيمكن اي واحد سواء عنده مع الاعلاميات ولا ما عندوش مع الاعلاميات انه يخدم باللوجيسيال سكراتش بلا ما يلقى مشاكل. والهدف من هذا التكوين صراحه هو انه يمكن حتى الناس انهم يشرحوا للدراري. دونك انا حطيت الماتيريال ديالي مزيان، دابا خصني نحط الاوامر، يعني سكريبت انك انت غتجيب الاوامر تحطهم هنا، وغيولي الانترفاس ديال اللوجيسيال او الابليكاسيون هي هذه غتبقى تفاعل معك. دونك اول حاجه بغينا هذا القرض انه يولي كيمشي على اليمين وكيمشي على اليسار انطلاقا من السهم ديال البيسي، يعني في السهم عندكم في البيسي عندكم سهم على اليمين وسهم على اليسار. اش غادي ندير؟ غادي نجي الكونترول، غنجي نقول لك كون جو كليك سير اسباس مثلا اي بريسي، انا غنقول ليه لا، غنقول ليه ملي غادي ندير كليك على فليش دروا، وملي غندير كليك على الفليش غوش، يعني كاين في السوري ولا في كلافي كاين 4 فليش، كاين فليش هو، فليش با، فليش دروا، فليش غوش، وكاين اسباس، وكاينين لي لتر. هادشي عندكم في الكلافي ديال البيسي ديالكم. دونك انا بغيت نخدم الفليش دروا السهم على اليمين، وبغيت نخدم السهم على اليسار. دونك دابا غنجي عند موفمون وغادي نقول لي افونسي دو 10 با، هنا افونسي دو 10 با. غير هنا غوش غادي نقول ليه موان باش يمكنني انني نرجع، سينو يبقى غادي في نفس الاتجاه. دابا غنخلي السوري غنلاحظوا معايا هيا ما نقربش ليها، وغادي نمشي عند الفليش دروا. دونك درت سكريبت على البنان، دونك هذا سيبريمي، هذا سيبريمي، دوبل كليك على لو سانج، افونسي، كونترول، هذا غادي نقول ليه كليك دروا، وغادي نقول ليه ديبليك، ها هو، ونجي هذا غادي نقول ليه موان، ونجي عند هذا غادي نقول ليه غوش. تري بيان. دابا انا في لوبجي نيميرو 1 ونتحكم فيه. دابا غنكليكي على السهم على اليمين، فوالا ها هو كيتحرك، السهم على اليسار هو كيتحرك. اذا انا لاحظوا معايا اول حاجه انا ممكن نتحكم في لوسانج في القرد. هنا عندي لوبجي واحد هو القرد، يعني هو اللي كنحط فيه السكريبت ديالو. درت كون يعني فاش غنكليكي ولا فاش غادي نضغط، عندما اضغط على السهم على اليمين غادي يوقع واحد حركه، واحد لافونسمون دو 10 با. ولا درت الضغط على السهم على اليسار غيقوم القرد بالتحرك على اليسار بناقص 10. مزيان. دابا هذا صراحه لوبجيكتيف ديالو صافي درتو مزيان. اشنو دابا بقى عندي بالبنان هاك، غندير دوبل كليك غيديني لوبجي نيميرو 3. تري بيان. هنا خصنا نعمر السكريبت ديالو، غادي نجيب هادي نقول لك كون، يعني فاش كنكليك على هاد ليكون خضر يعني بغيت غنلونسي سكريبت، يعني باش غتبدا اللعبه.
اشنو خص يوقع؟ خص يبدا هاد البنان كيتساقط. دونك غادي نقول ليه موفمون، غادي نقول ليه بغينا هادي رومبلاسي. اذا لاحظوا معايا ملي غادي نقول ليه رومبلاسي avec y par moins 10 غادي نطلق. نرجع بلاصتو ها هو، فغنزيد مره وحده. دونك شنو نقول لي؟ غادي نقول لي ريبيتي انديفينومون. ها هو لاحظوا معايا، ها هو كينزل بسرعه. دونك غادي نجي هنا ندير لي مثلا ناقص 4 مثلا، ناقص 4 هاي، ونرجع بلاصتو نجربو ناقص 3. مثلا نخليو ناقص 3. معرفتش بليا باقي صراحة شوية أكتر. ممكن نرجعو صافي نخليها بحال هكا. دونك هنا درنا العملية. شنو بقى ليا؟ بقى ليا واش غادي يلمس، هل سيلمس القرد؟ دونك شنو كيف سوف يتعامل مع هذا التطبيق هذا؟ وعندما يلمس هذه العارضة هذه كيفاش غادي يتعامل مع التطبيق؟ دونك غادي نقول ليه سي. إذا غنقول ليه سي طبعا بيكونوا عندنا جوج، لأنه إذا لمس القرد وإذا لمس العارضة. دونك غادي نجي فين نجيو لوبيراتور لا كابتشر، وي غادي نقول ليه توشي. دونك إلا قصدي، دونك هنا عندنا هذا لوبجي نيميرو 1 وهذا لوبجي نيميرو 2. دونك هنا لوبجي نيميرو 1 هو القرد، وغنعاود نقول ليه توشي الى قاس لوبجي نيميرو 2 اللي هو العارضة. دونك الى قاس القرد اشنو خص يوقع؟ غنرجع للموفمون وغادي نقول ليه خاص يرجع للومبلاسمون ديالو. دونك غادي نقول ليه الي يرجع، وهذا حتى هو. دونك هنا الا بغيناه يرجع، دونك الا جينا هنا غادي نقولوا ليه الي اكس اي، غنعطوه واحد المتغير في اكس. علاش؟ لان لاحظوا معايا هذا هو اي وهذا هو اكس. حنا بغينا اكس متغير يبقى البنان مره كيتساقط هنا، مره هنا، مره هنا، مره هنا، وين اي ديما غيرجع للطاط انيسيال ديالو. دونك اي ها هو ديما غيرجع هنا اللي هو مثلا 160. دونك كنجيو عنده هنا غادي نقول اي هو 160. ها هو. بالنسبه لاكس بغيناه هنا، دونك ناقص 220. دونك كنجيو عنده هنا غادي نقولوا ليه ناقص 222. بطبيعة الحال هنا 222. بطبيعة الحال غادي نقولوا ليه ديبليكي ونحطو هنا. دونك نرجع هذا بلاصتو. هاو تماما. دونك فاش كيقيس واحد من الاشياء اللي حددنا ليه، اما لوبجي نيميرو 1 ولا لوبجي نيميرو 2، كيرجع لومبلاسمون ديالو. دونك هادشي اللي بغينا. شنو هي العمليه الاخرى؟ العمليه الاخرى هو انه نديرو سوكر. دونك غنقول لي فاريابل نوفيل فاريابل نسموها مثلا سكور. هاهي اوكي. غادي نقول ليه بغينا
واحد سكور اتريبيي 0. هاي عطاتنا هنا. دابا هنا فين عندنا اشكاليه، هو انه هاد السكور اللي درنا واخا غادي يقيس القرد ما غاديش يلمسو. دونك اش غادي نقولوا ليه؟ غادي نجيو هنا غادي نقول ليه شونجي سكور باغ 1. يعني امتى؟ ملي يقيس لوبجي واحد. غنتاكدوا دابا. بقى 0. غنشوف حنا عندو هاي 1 مزيان، 2 3 دونك متغير مزيان حد الان مزيان. اذا شنو بغينا دابا؟ بغينا ندير موسيقى، غندير دوبل كليك، غنجي للصون، غادي نقول لي امبورتي، نمشي مثلا عند ميوزيك لوب، غنديرو هادي مزيانه. غادي نقولوا ليه هنا سكريبت صون، ونديروا ليه هادي، نجيو كنترول ندير ليه هادي مزيان. هنا بغينا ملي يقيس القرد يتسمع شي صوت مثلا، دابا ما تيقول والو. واش غادي نديرو حنا؟ غادي نجيو عند عند لو سانج بعدا ها هو عند البنان. هنا لينا عندنا هنا فين هذا الامر ديال توشي، وغادي نقول ليه صون، نقول ليه امبورتي، ونجيو عند افي بوب هادي مثلا اوكي. نجيو عند سكريبت صون توشي لوبجي نيميرو 1. ها اذا حققنا باش يبقى داك الموسيقى كتعاود. غدير دوبل كليك وترجع لهاد الصون وترجع للكونترول وتقول لي ريبيتي انديفينيمون، ولا ممكن نقول لي ريبيتي ديفو مثلا، ولا و تبقى كتعاود. جيسبر نكون وصلت لكم الفكره. دونك ان شاء الله غادي يكونوا بزاف ديال لي تيبي غنحاول نديرهم على شكل سيري ديال التمارين. عافاكم ممكن ديروا داك ابوني لاشين يوتيوب باش يعني نكمل لكم لا فورماسيون ان شاء الله كامله، ونتمنى نستافدوا كاملين. اللي عنده شي تمرين بغينا نصايبوه ولا ما كاين حتى شي اشكال غير يصيفطوا لي ان شاء الله نخدموه. شكرا للجميع.